ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وحضراتكم طيبين. النهاردة في الفيديو هنشرح طريقة عمل الرقاق الناشف، رقاق العيد، وهنشرح سر تسويته، وكمان هقولك على افضل طريقة لفرد العجين بمنتهى السهولة، وطريقة هتفردي بيها اكبر كمية من الرقاق في وقت قياسي جدا ووقت قصير جدا. قبل ما نبدأ الفيديو، القناة دي قناة اسمها هندي سليم. لو عجبك الفيديو اعملي لايك واشتراك في القناة وفعلي زر الجرس علشان كل ما انزل فيديو يوصلك. ويلا بينا نبدأ الفيديو. عندي هنا نص كيلو من الدقيق هشتغل فيه. ده دقيق متعدد الاستخدامات، عليه بس نص معلقة صغيرة من الملح. وهستخدم هنا هجيب الاول كوباية من المية، ولو احتاج مية تاني هجيب طبعا على حسب احتياج العجينة للمية. في عجين طبعا بيحتاج مية كتير وعجين مش بيحتاج. يعني ممكن معايا نص كيلو اعمله بكوباية ونص من المية، وممكن نص كيلو برضو من نوع دقيق مختلف يحتاج مني 2 كوباية من المية. هنا هبدأ ان انا الم الدقيق بس بالمية. لسه ما وصلناش لمرحلة العجن. ولو المية بقى تحطي المية بالتدريج علشان ما تحطيش كمية المية مرة واحدة، علشان ما تزوديش نسبة العرق في الدقيق في العجينة، وبعدين هتبقى صعبة معاكي جدا وانتي بتفرديها. شايفين بحط المية اول باول، وكل ما احتاج احط مية، مش بدلق كمية كبيرة مع بعضها مرة واحدة. كل ما تحتاج ازود لها. كده لمينا الدقيق كله بالمية، وكده ابدأ ان انا اعجن فيه. عجنت فيه كده، ولو لقينا العجينة محتاجة مننا مية ازود لها مية، بس كمية صغيرة. لو لقينا العجينة يعني يابسة جدا، لازم ازود لها كمية من المية، بس واحدة واحدة برضو، مش كمية كبيرة. لان العجينة هنا انا عايزاها لا ناشفة قوي ولا طرية قوي، علشان ده رقاق ناشف مش رقاق طري. وابدأ ان انا اعجن فيها. هعجن فيها كده حوالي 10 دقايق. هنا كل ما لقيت العجينة كويس، كل العجينة ما تبقى ناعمة معايا، وهتبقى تشيلي العرق منها، وتبقى سهلة معاكي جدا في الفرد. العجينة هنا خلاص وصلتها كده للدرجة اللي انا عايزاها. قد ايه العجينة ناعمة معاكي. ابدا ان انا اعمل العجينة بقى، اقرصها او اعملها كور زي ما انتم شايفين بالشكل ده. هنا بقى انت هتعملي الكرة حسب الصينية اللي انت هتعملي فيها الرقاق. عملتهم كورتهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. احطهم في صينيه كده عليها دقيق، وبعدين اغطيها بكيس واحط عليها فوطه، واسيبها حوالي نص ساعه علشان ترتاح معايا. وبعدين بعد النص ساعه بقى اجيب العجينه عشان افردها. بصي بقى، دي الطريقه بقى، طريقتي اللي انا بمشي بيها بعمل بيها الرقاق. بتفردي بيها اكبر كميه رقاق في وقت قليل جدا. انا هنا جبت 3 كرات من العجين، وفردتهم حجم متوسط زي ما انت شايفه بالشكل ده. وركنت كل واحده على جنب. وبعدين بعد ما خلصت ال3، اجيبهم احط الطبقات كده فوق بعضيها، وما بين كل طبقه والتانية احط كميه من الدقيق، بس مش كميه قليله، لا كميه كتيره علشان ما تلزقش مني. وابدا ان انا افرد الرقاق بالشكل ده بالنشابه. اجيب بقى النشابه من الوسط، اطلع على الاطراف علشان افرد العجينه. وكمان علشان الاطراف تبقى رقيقه ما تبقاش تخينه معايا، ففي التسويه هتلاقيها بتقبقب معاكي اهي بالشكل ده. وكل فرده والتانيه تقلبي على الناحيه على جنب مختلف، وتشيلي الرقاقه وترشي فيها دقيق علشان ما تلزقش معاكي. وهكرر نفس العمليه كل مره، واقلب من زي كده على الناحيه التانيه زي ما انتم شايفين كده، وارش دقيق، واحط الطبقه التانيه، وابدا ان انا افرد برضو. ممكن تجربي الحكايه دي لو انت لسه اول مره تجربيها. ابدأي فيها، جربيها في رقاقتين 2 بس علشان ما تلزقش معاكي. لو انت بقى متمكنه من الحكايه دي وضامنه انها مش هتلزق معاكي، ممكن تبدأي في 4 رقاقات، وممكن 5 كمان. بس انا هنا بعمل 3 علشان في امكان اللي لسه ما جربش يجرب فيهم.
وما تحاوليش ان انت تضغطي يعني جامد على الرقاق، يا دوب تفردي بس العجينه علشان ما يلزقش. وبعدين انا ما عملتهاش وهي لسه كوره، حطيتهم على بعض علشان ما يلزقوش. لازم تفرديهم برضو حجم وسط زي ما انت شايفه بالشكل ده. خلاص هنا انا فصلت العجين كده من بعضه، وحطيت الرقاقتين كده في صينيه وركنتهم على جنب، وابدا ان انا اسوي بقى الرقاق. جبت بقى كده الصينيه على العين الكبيره بتاعه البوتاجاز، وهديت النار جدا، وسبتها لما الصينيه تسخن، وبعدين حطيت عليها الرقاق. وما بين كل دقيقه والتانيه تقلبي الرقاق على الناحيه التانيه، ما تسيبيهاش تسويه كامله من الناحيه دي وبعدين تيجي تسويها تسويه كامله على الناحيه التانيه، لانها كده هتبقى ناشفه منك جدا وتبقى معضمه يعني. لما الرقاقه تستوي اشيلها، تجيبي بقى فوطه كده او منديل مطبخ نضيف، وبعدين تشيلي الدقيق من على الصينيه علشان بيبقى يعني فيه دقيق وهيبهدلك الرقاق اللي بعد كده. واعمل نفس الخطوه مع الرقاق التاني. في كمان تسويه لو انت حابه تسوي في الفرن البلدي لو هو متاح عندك ماشي. لو عايزه برضو تسوي في فرن البوتاجاز، هتجيبي الصينيه زي كده برضو وتقلبيها وتسوي عليها الرقاق، هيبقى كويس معاكي جدا. هتولعي من فوق وتولعي من تحت، بس تكون النار هاديه جدا. وده كان الفيديو بتاعنا، ولو عجبك اعملي لايك للفيديو واشتراك للقناه ودعموا القناه بتاعتي. وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون خفيف عليكم. مع السلامة، مع تحياتي هند سليم.